السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان جميعا، تحية جميع المواليع، رمضان كريم. كما كتشوفوا الإخوان حنا كنتواجدوا في مدينة أزمور عند البطل الزهوري الشبح البوعزاوي. الإخوان بطل من أبطال الدكالة. جينا اليوم باش نديروا ليه عملية contrôle في السباق ديال طانطان. اللهم بارك الإخوان، مرشح باش يكون إن شاء الله المركز الأول إن شاء الله. غادي نخليو الكلمة للأخ عبد الرحيم بن ناهد. السلام عليكم. باسم جمعية أبطال المسافة لحمام السباق تنباركوا الأخ الزهوري اللي كيمثل مدينة أزمور، مبروك عليه بهذا الإنجاز في السباق ديال 620 كيلومتر. كنباركوا ليه، والحمامة هي هذه شنبورة تبارك الله ضرب بها. هذا هو ال cachet ديال الطرقة ديال الحمامة، هذا هو ال cachet، هو هذا الرقم ديال الباك، هذا هو الرقم ديال الخاتم 12 12 35 2023. l'allongement هي الورقة عندي هشام، هي الورقة اخويا هشام 12 35 2023. ال série ديالها، ال cachet اللي كاين في الجنح ديالها، ال cachet ديال الجمعية، ها هو البوعزاوي بواد شبيكه. اعلان صحيح 100%، اعلان صحيح 100%. راه نشولعوا خويا في الحمامة. تبارك الله هي هذه. الحمامة راه صحتها مزيانه تبارك الله، في صحة جيدة، ما خرجاش بزاف، الدقيقة كانت منفسه. شنو اخويا عبد الرحيم؟ اللهم بارك. الحمامة راه باقي لها 4 الريشات. خليها بحال، خليها بحال. احضر معنا اخ هشام ربو عملية contrôle. شي كلمة اخويا هشام؟ اخويا الكلمة الاولى مبروك للاخ البوعزاوي، الله الا فرحنا ليه، مبروك ليه بزاف، ومبروك حتى الجمعية الجديديه لانه بطل ديال الجمعية الجديديه، منخرط في الجمعية الجديديه وكيمثل الجمعية الجديديه. مبروك حتى على الجديديه بهذا الانجاز ديال البطل ديالنا البوعزاوي، وكنشكروا جميع الاخوان اللي ساهموا في انجاح الطلقة، والحمد لله الطلقة راه دازت مزيان. نحفظك خويا جميع الاخوان اللي دخلوا اليوم. بالنسبة للاخ بوعزاوي غنخليكم حتى الاخر، نمشيو عند خالد صالو كيحضر معنا العملية contrôle. شي كلمة اخويا؟ مبروك خويا ديري المسافة، مبروك. الحمامة جات على المباشر، حمامه على المباشر جات، حمامه على المباشر الاخوان، السباق ديال طانطان على المباشر، على المباشر جات. المهم نكملوا عملية ديال ال contrôle. اخ خالد، اخ البوعزاوي، مبروك المواليع كاملين اللي déclaraw ما déclaraw ش كاع، الله يسر ليه. déclaraw صفقوا لي، ما déclaraw ش بحال بحال، وانا هو البطل فيهم كاملين. الله يحفظك خويا خالد. اخ بوعزاوي شي كلمة خويا على السباق كي داز، الاستعدادات ديالو كيفاش كانت؟ دابا انت راك مرشح للمركز الاول ان شاء الله، بما خرجت النتيجة نتاكدوا غالبا غتكون premier. قول لي بالنسبة للسباق كي كان، كي وجدتي ليه؟ السباق كان ناجح 100%. بالنسبة لل déclaration حنا ما كناش معولين على ال déclaration غطيح مع الوحدة او الوحدة و30 دقيقة، حنا معولين على ال déclaration غتكون حتى الربع، حاسب الى حسابها حتى الربع. انا ما حضرتش كاع ال déclaration، جيت تلقيت الحمامة داخله. الحمد لله ال déclaration دازت 100% ناجحة، طارق 7 داخليني 5، هذا من فضل الله، يعني بقاو لي جوج الحمامات. وكنشكروا الجمعية ديال اللي صرفت على الجمعية ديال المسافة، اللي صرفت على المسافة، وكنشكروا جنود الخفاء ديالها واحد بواحد كنشكروه، وكنشكروا جمعية جديديه من ضمنها شعيب الركوان، من ضمنها هشام ربو، من ضمنها كاع المكتب كامل بصفة عامة كنشكروه، لانهم غاديين يعني غاديين في المسار الصحيح. الله يحفظك خويا بوعزاوي، وكنتمنى التوفيق للجميع المخالطين اللي بغينا واللي ما بغيناش، كنتمنوا التوفيق. وحنا غير مقصرين كيف ما كنقولوا ديما، حنا غير مقصرين ولاعبين. وواحد التحية للاصدقاء ديالي، منهم السي عبد الواحد الدرداري لان هذا الدم داخل فيه، ومنهم السي عبد القادر. انا ما غادي نسولوك على لالي ميناز ان شاء الله. اعطيه دابا الحمامة يتولع فيها حتى هو. هذه هي الحمامة الاخوان اللي déclarat في هذا السباق ديال طانطان عند البطل الزهوري الشباح الملقب بالشباح. بالنسبة la ligne ديالها ولا السلالة من نازله خويا؟ خويا هذه فيها الشباح ديال الدرداري، امها الشباح ديال الدرداري، وباها دار تقريبا شي 4 البريات في طانطان من ضمن ال première ات عند الاخ بيصاص وضرب العيون. هاد التلاقيه لقيتها، والغالب في الامر هاد التلاقيه كتعطيني انت في ال vitesse، كن déclarer عندي في ال vitesse وفي ال demi في ال grande demi. سبحان الله. وهزيت جوج خوت déclaraw بجوج خوت، هزيت هادي وخوها من طاجين déclarat بهم بجوج، وخوها déclarat فيه التلقى اللي فاتت ديال مير لفت، مير لفت ياك؟ مير لفت déclarat فيه مع 3 قسمين، مع 2 قسمين. تبارك. 82. ما تنساش معاك l'appareil هشام. مبروك لك خويا الزهوري. الله يحفظك خويا هشام. تحياتي. راك كتشرفنا ديما الله الله يحفظك يسمح لي خويا. منك خويا هشام. الله يحفظك. غادي نشوفوا l'appareil ان شاء الله. نعم اخويا الزهوري. بغيت نوجه تحية للناس ديال الجديدة، من ضمنهم اليوسفي، من ضمنهم سميتو تونسي كانطو. كانطو حتى هو ديالنا، وسميتو الحمزاوي او الدراري كيقول لي نسيتيني ما غنساكش. تحية للاخ الحمزاوي. احنا ما نسينكش يا حمزاوي، مبروك عليك حتى انت. هذيك كلارا اليوم في الطلقة ديال مبروك عليك جوج طلقات درتي معاهم في المسافة ودرتي واخويا يدنا في ضرب دروسنا السرعة في المسافة. كيس علينا خويا، كيس علينا. تحية للبطل الحمزاوي. تحية للبطل الحمزاوي والاخوان كاملين ديال الجديد. مبروك لك خويا. الله يحفظك. البوعزاوي الشبح بهاد déclaration الاخوان اللي غادا تكون ان شاء الله المركز الاول في انتظار خروج النتيجة النهائية ان شاء الله. هاد الحمامة الاخوان مرشحة المركز الاول في السباق ديال طانطان، اول سباق مرحلة الطويل، المسافة 620 كيلومتر. مبروك لك مرة اخرى خويا الزهوري. ورينا خويا l'appareil. نعم اخ الزهوري، ها هو تبارك الله الحمام موجود ديال المسافات القصيرة. تبارك الله. هو اختار الحمامة اللي كتضرب la ligne ديالها، الحمامة اللي كتضرب الحمامات اللي كيضربوه gros demi-fond راه هي تولع تبارك الله. والطلقه راه دازت مزيانه، يعني المسار ديال الحمام راه كانت الرياح مساعدة، يعني شحال ديال 1700 1600 يعني 600 كيلومتر ضرب الحمام بكتافو. دخلتي سرعة كانت الرياح مساعدة. وحنا اول سباق في المرحلة، يعني الاستحقاق باش المونوع يربح خاصو يضرب في 3 طلقات، 3 من 3 وباختلاف الاجواء. مبروك الاخ تبارك الله. مبروك لك خويا الاخ منصور عصام. مبروك لك خويا الشبح. كاين على الشبح. مبروك لك خويا تستاهل. مبروك لك خويا. غادي نمشيو الاخوان. نعم اخويا الزهور. دابا غيخرج الاخوان الحميمات باش يطيروا الحميمات ديال ال demi-fond والدراري. هو راه منخرط في الجمعية الجديديه. تبارك الله. هادو الاناث اللي خرجوا دابا تبارك الله. الزهوري الشبح غادي نشوفوا l'appareil. هادو الذكور، هادو الذكور الاخوان تبارك الله. الحميمات الاخوان لاعبين في الجمعية الجديديه وفي الفيدرالية، فيدرالية مدينة الجديدة. بالنسبة للسباقات ديال ال demi-fond، الحمام مازال لاعب في ال demi-fond، ومازال السجنه الاخرى هنا. السجنه الاخرى هذه فيها الذكور ديال la base تبارك الله. هادو هما اللي كيعطيو الابطال. اللهم بارك. غنشوفوا دابا l'appareil الاخوان بالنسبة لل déclaration ديال الحمامة اللي ديكلارات اليوم في سباق طانطان. يحضر معنا اخ هشام ربو. تحياتي. ها خويا هشام الاولى 1:32 48، السرعة ديالها راه 1683 تبارك الله. هذه الحمامة الاولى الاخوان سباق طانطان تبارك الله، راه مرشحة باش تكون première. ها 7 حمامات داخلين دابا 5. اللهم بارك. مبروك لاخويا الزهوري الشبح. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. نخلي واحد كلمة اخيرة للزهوري، شي كلمة اخيرة اخويا. الكلمة الاخيرة اخويا هشام هي غنقولوا للجميع، جميع الهواة والجميع جميع الابطال، ان حنا غير مقصرين، وكنتمنى حظ موفق لجميع المنخرطين وجميع الابطال. هادشي اللي كنتمنى حظ موفق، وكنتمناو الناس كاع يديكلاريو، الاغلبية كلشي يديكلاريو، واللي ما ديكلاراش راه باقيين السباقات ان شاء الله، اخرين ان شاء الله جايين ان شاء الله. مبروك لك خويا، مبروك لك خويا الزهوري. هادشي اللي كاين الاخوان. كنتو معنا في هذه العملية ديال ال contrôle في مدينة ازمور عند البطل البوعزاوي الشبح، déclaration سباق طانطان. مبروك عليه، ونتلاقاو الاخوان شي contrôle جديد. الله يعاونكم.